هون معبر رفح 57 كيلو. طبعا هاي المنطقة جميلة جدا. هذه هذه هون احنا بمعبر رفح زي ما انتم شايفين، هي معبر رفح. هذا معبر رفح. هاي المنطقة بعيد من هون حوالي 57.